Coucou mes amis، السلام عليكم. Voilà، c'est كي العبد ساعات واش نسوى قهوه، ما عنديش باش نشرب القهوة نتاعي في اللغة ياك؟ Oui. ما كاش الكاطو، يبان نديرو ال gâteau. Oui. المهم c'est كي العبد مع كاطو. اليوم ندير لكم واحد ال gâteau petit four، نديرها بال gâteau Lutz ولا بالكاطو هذه. Comme le spéculoos. Voilà، هنا درت 250 غرام تاع زبدة طريه، لازم تكون طرية هكا. مع 250 غرام de beurre ramolli. Un peu mou. الكاس تاع السكر glace ماشي عامر، ما نحبش بزاف تكون كاطو نتاعي عندها سكر بزاف. صافي، هنا درت الكاس ماشي عامر تاع السكر glace، هي خما غير الكاس يتشورا سكر glace. الكاس تاع الكاطو تاع Lutz مرحي، ثلاثة بيضات، 83. الكاس ماشي عامر تاع لاتاين الزيت، الكاس يتشورا لاتاين الزيت، قرصة الملاحين، pincée de sel، معلقة صغيرة تاع خميرة كيميائية تيجي مشطوح تاع levure chimique et vanille. نقولو بسم الله. Voilà، ندير قرصة تاع الملاح، une pincée de sel، سكر vanille، وبسم الله. نضرب السكر والزبده مليح، هذوك تاع السكر راكي ذوذي مليح مليح. بسم الله. راني ضربت زبدة مع السكر، لازم تخرج كيما الكريمة. نزيدو الزيت شوية شوية. الا قبت تدفع اكاكي ام la crème، لازم تبعوا الوصفة مليح مليح باش تنجح لكم الوصفة تاع ال petit four. ما يلو تخدمي متاعكوش تنجح حاله. Voilà، donc كنزيدو بيضة بيضة، ما ديروش البيض مرة واحدة. ندير بيضة وحده. بسم الله. نضرب نزيد الاخرى من ال deuxième. Voilà يا الحباب، راني كملت البيض نتاعي، شوفوا كيفاش خرج كمله غير ملاليني. Donc كنزيدو الكاس تاع الكاطو، راني عاص الكاس. درك الفرينة ندير 3 الكيسان. 3 verres de farine. خمار 3 الكيسان فرينه، خاطرني خمار الكاس ني الكاطو لانني درت الكاس تاع الكاطو. صافي ندير 3 الكيسان ومن بعد نشوف est-ce que نزيد ولا لا. Ça sent le spéculoos. انا راني درت واحد معيون. بسم الله. نزيد الاخر. Un deuxième. نزيدو معلقه صغيرة. ولا يا الحباب راني درت 3 الكيسان والنص تاع الفرينة، وزدت لها معلقه صغيرة تاع خميره الحلويات. لقيت حدايا خمارة 3 الكيسان والنص الفرينة، راني عرفتي جغطه مشطوح la levure chimique. درك نسيي وحده، نسيي غيوث نشوف est-ce que نزيد لها ولا لا. نطيب وحده يا الحباب ومن بعد نشوف est-ce que نزيد الفرينة ولا لا. Toujours على قلي كاطو سيمت يوث. هذا شي وحده. نوري لكم كيفاش ندير les gâteaux نتاعي تقرب مليح. ندير هكا، نرجعه هكا. ال moule استعملت هذا ال moule، تنتظنكم شو ال moule. ندير ورده، ندير هكا، الاشكال اللي تحبوا ديروها. Voilà ساهلين ماهلين. صافي درت 3 الكيس. هاوليك يا الحباب كيفاش طابوا les gâteaux نتاعي. Voilà نقص كان التلفزيون. Voilà مكيت بانت les gâteaux ني. Les petits fours الله الله. ومن بعد نحط لكم الفيديو. Voilà هذه نديرها هكا. من بعد نحط لكم الفيديو ان شاء الله. ندخل فيديو. Voilà دوكا نديرو نديكوريو الكاطو نتاعنا. نديكوري الكاطو نا. هنا درت شوية شوكولا وزدت لها شوية كاوكاو. هذه نديرها.